السلام عليكم وأهلا وسهلا بيكم. موقع هارفارد هيلث المهتم بالصحة العامة والأمراض نشر تقرير عن أسباب إصابتنا بالكحة أو السعال في الليل أكثر من النهار. وأكد التقرير أن هناك العديد من الأسباب أو المحفزات اللي بتعزز من نشاط الكحة في الليل أكثر من النهار، ومن أشهرها مرض الارتجاع المعدي المريئي اللي بيصيب المريء ويؤثر على حمض الأمعاء، فيسبب ارتجاع ليلي والكحة سواء بسببه أو نتيجة لتناول أدويته التي يتناولها مريض الارتجاع وتعمل على معادلة الحمض، فهي أيضا تسبب السعال. ومن أشهر الأسباب وأكثرها شيوعا خاصة مع انخفاض درجات الحرارة هو التنقيط الخلفي الناتج عن نزول المخاط في منافذ الهواء في الجهاز التنفسي، ما يسبب هذه الكحة أو السعال، وقد يكون مصحوبا بالبلغم أو المخاط الحاد. وأرجع التقرير الأسباب أيضا إلى تناول بعض الأدوية لعلاج أمراض أخرى. ولكن يكون لها تأثير في ارتجاع موادها ما يؤثر على حالة النوم مسببا السعال أو كحة شديدة. ومن يعاني مشكلة في القلب ككسور القلب قد تتراكم السوائل لديه وتتسرب إلى الرئتين، ما يجعله مصابا بالسعال الليلي. وذكر التقرير مجموعة من النصائح للوقاية من السعال الليلي. إذا كان السعال الليلي مستمر وتخطى بضعة أسابيع، عليك باستشارة الطبيب المختص. إمكانية تعديل بعض الأدوية التي تتناولها تحت إشراف الطبيب. تناول مشروبات دافئة غير محفزة للمعدة قبل النوم. الابتعاد عن تناول الأكلات الدسمة وغير الصحية. ضرورة علاج ارتجاع المريء بشكل مكثف. علاج التنقيط الخلفي من خلال طبيب مختص في تلك الحالات. الاهتمام بالتعافي التام من نزلات البرد والأنفلونزا. عدم تناول أدوية الكحة دون استشارة الطبيب. تجنب التعرض لمثيرات الأنف والجيوب الأنفية. ونصح التقرير بضرورة علاج أي مشكلة في الأنف أو المريء أو في الصدر أو الجهاز التنفسي بشكل عام قبل تفاقم الأعراض والإصابة. وفي استطلاع رأي لحضراتكم، هل تعاني من السعال أو الكحة في الليل أكثر من النهار؟ جاءت النتيجة كالآتي. في النهاية بشكركم شكرا جزيلا، وأتمنى الحلقة تكون عجبتكم، وأشوفكم إن شاء الله في حلقات جديدة، والسلام عليكم.